السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني الأعزاء، على عجالة سأقدم لكم آلية رفع بوت تليجرام مع قاعدة بيانات بوستجري اس كيو ال على موقع ريلوي. طبعا رابط موقع الاستضافة هو railway.app. بمجرد أن تقوم باللوجن للموقع سيعطيك 500 ساعة. طبعا دعونا نذهب إلى الدوكيومنتس لنفهم هذه 500 ساعة كيف ستعمل لدينا. طبعا هنالك بمجرد أن قمت بالتسجيل الموقع سوف يعطيك البرنامج أو الموقع الاستضافة ماكس 512 ميجا بايت من الذاكرة العشوائية. سيعطيك فري 5 دنانير و500 ساعة بحيث لا تتجاوز $5 بحيث لا تتجاوز 500 ساعة تنفيذ للبوت الذي لديك، مع اعتبار أن أي خدمة إذا كانت هنالك خدمة ثانية، مثلا احنا سنرفع البوت مع قاعدة البيانات، سيحسب كل ساعة بساعتين. قاعدة البيانات بوستجري ساعة، والبوت رفع البوت سكريبت البوت ساعة، بمعنى أنه أصبح لدينا ساعتين عمل بساعة. طبعا تستطيع أن تنتقل إلى المستوى الثاني في كديفلوبر بلان اوفرينج. بمجرد إدخال الكريدت كارد سوف يتجاوز 500 ساعة ويعطيك $5 فري، ومن بعد $5 سيتم حسب اليوسج، سيتم السحب من الكارد التي لديك. طبعا الذين استخدموا التطبيق، الذين استخدموا هذا الموقع، إذا كان التطبيق بسيط أو متوسط فلن تتجاوز $5 المقدمة لديك بشكل مجاني. طبعا تستطيع متابعة الاستخدام أو الاستهلاك باليوزج. هنا في هذه الشاشة تستطيع متابعة الاستهلاك التي لديك. طبعا لضيق الوقت لن أستطيع أن أشرح بشكل تفصيلي. نذهب الآن إلى الداشبورد ودعونا ننشئ تطبيق. طبعا هناك في تمبلت كثيرة على الديسكورد والتليجرام وغيرها كيف يتم الرفع على هذا الموقع. طبعا احنا لقصر الوقت نريد ان نرفع او نتصل بالبوت عن طريق الجيت هاب. طبعا في طريقة ثانية وهي CLI. الآن إذا أسعفنا الوقت سنقدم شرح بسيط عنها. دعونا نشبك على الجيت هاب. دعونا نختار التطبيق الذي أريد أن أرفعه على الريلوي. الآن نختار هذا التطبيق. طبعا لو بعد نشر البوت أعطاني أنه كراش. طبعا كراش لأنه لو ذهبنا إلى الجيت هاب لم أضع IP التوكن، ولم أضع أيضا رابط قاعدة البيانات، وأيضا لم أنشئ قاعدة بيانات أصلا في الريلوي. دعونا الآن نذهب إلى التليجرام، ننشئ نيو بوت. بأي اسم نأخذ التوكن ونحفظها في الآن رابط قاعدة البيانات البوستجري اس كيو ال. نذهب إلى ريلوي، نذهب إلى الداشبورد، نستخدم الآن بوستجري اس كيو ال.
طبعا ميزة البوست جري اس كيو ال عن هوروكو، في هوروكو لا تستطيع انشاء جداول، و في هذا الموقع ييسر عليك. طبعا تستطيع عن طريق السكريبت انشاء جداول، لكن اذا كان البرنامج بسيط فانت لست بحاجة الى انشاء سكريبت، فمباشرة تذهب الى بوست جري اس كيو ال، تعطيه داتا create table، نذهب إلى جيت هاب. آلية عمل قاعدة البيانات في السكريبت التي لديه هو بمجرد أن يدخل يوزر جديد غير مسجل مسجل لدى البوت، سيقوم بتسجيله. إذن هنا select ID، إذن هنا الجدول اسمه يوزر و ID ويوزر نيم. إذا نذهب إلى ريلوي، نضع users و ID integer و يوزر نيم. نتأكد بس فقط من الكتابة يوزر نيم، نعم يوزر نيم، ونختار تكست. أعتقد الآن هذا يكفي لإدخال اليوزر. طبعا نذهب إلى هنالك من يريد أن يعرف المتغيرات لربط قاعدة البيانات. هذا هو البوست جري كونكشن URL، هذا الذي نريده، ننسخه إلى الجيت هاب. الفاريبلز طبعا في الذين يستخدمون الربط بقاعدة البيانات عن طريق الربط بالمتغيرات، هنا تستطيع أن تحصل على كافة المتغيرات لقاعدة البيانات بالربط بقاعدة البيانات. طبعا لأني على عجالة لن أستطيع أن أشرح كافة آلية عمل بوست جري اس كيو ال في التطبيق الآن. لم يبقى شيء في التطبيق إلا أظن أنه تم إكماله. طبعا دعونا نخزن على الجيت هاب. ملاحظة قوية جدا للذين يستخدمون بوست جري اس كيو ال، لو ذهبنا إلى requirements لوجدنا أن عند استدعاء البوست جري اس كيو ال تستخدم PSY COBG2، تضيف إليها الباينري ورقم الإصدار. إذا لم تضيف هذه الإضافة فلن يعمل لديك بوست جري اس كيو ال. هذه ملاحظة مهمة جدا. الآن الأصل أن لو ذهبنا إلى الداشبورد، الأصل أن البرنامج سيعمل لدينا بشكل 100%. نذهب إلى التطبيق لدينا. لوجدنا أنه الأصل أنه طبعا هنالك أنا مستدعي دالة database function، هي ملف آخر أنا لست الآن بحاجة إليه. دعونا نذهب إلى الجيت هاب، لأن قاعدة البيانات هاي فقط للتجربة. هذه إذا كانت لديك ملف آخر لقواعد البيانات للشبكة على قاعدة البيانات نقوم بإلغائها، نقوم بالحفظ، ومباشرة سيتم إلغاء اللوج هذه، والنظر إلى اللوج التي تليها. والآن يقوم بتنصيب القاعدة البيانات التي رفعتها، السكريبت والبوست جري اس كيو ال.
ننتظر قليلا. الآن بدأ سكريبت بالعمل. نذهب إلى البوت الذي أنشأناه، نضغط ستارت. طبعا أعطانا الكيبورد التي لدينا. نذهب لنتأكد بأنه قد أضاف على البوستجري SQL المستخدم الذي أضفناه الآن. نذهب إلى الداشبورد، إلى بوستجري SQL. سنجد أن اليوزر تم إضافة الاي دي اليوزر الذي هو تابع لي بقاعدة البيانات. وبهذا قد قدمت شرح موجز. طبعا بقي ال CLI وكيف استخدامها بديلا عن الجيت هاب. إن شاء الله في حلقة قادمة إن شاء الله إذا أسعفني الوقت سأقدم لها حلقة منفصلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.